دابا franchement عييت. Les produits ستفتهم غير كيما هكا، كي de toute façon راني غير نحط في الخزنه. حطيتهم غير هكا عشوائيين parce que راني باغا نشري واحد les paniers هكا كبار شوية باش نجمعهم كاع فيهم. هذه la crème اللي نديرها مورا لازير، هادو les déodorants، الريحات، parce que انا ما نبغيش الحوايج يكونوا مدكوكين خاطرش ننساهم وما نعقلش عليهم. Alors هذا درت فيه pour le moment غير les plaques والشيشوار تاعي و les brosses. هذا شريته نتاع بشيت كنت باغا ندير واحد la recette لشعري مليحه. Alors هنايا تاني هاد السلة درت فيها غير les dentifrices نشريهم بالزياده، وهذا باش ندير فيه l'huile وواحد الشيء. المهم هاد les paniers هادي شريتها تاني Primark، مازال ما قلعت حتى ال ticket نتاعها. المهم فيها les l'huile كيما هكا، حطيتها غير هاك. هادو les bougies، انا درت les serviettes ما طويتهمش مليح. Voilà، غير pour le moment غير ندك فيها ومن بعد ونخوي لهيه البلاصه، ومن بعد ان شاء الله نعاود نستفها مليح. هنا ال meuble chaussures هذا اللي تهرست حطيتها غير هكا كي ديكور. درت فيه هاد الفوق هذيك راح ترمى tout de suite، راح ترمى، راني نبدل فيها بلاصة بلاصه. Mais par contre البنات c'est nul، مانيش عارفه عليه ال buzz كيما هكا. تخيلوا شحال هز لي هذا كاع، هز لي شي ست باسكيتات ولا شوفوا حاشاكم واش هز. شوف انا voilà كل واحد فيه basket، جوج باسكيتات maximum. Voilà هذا ما هز لي، هادو بقاو هنايا. نوريكم الاخرين وين درتهم. شوف الصبابيط الاخرين وين درتهم parce que ما لقيت لهم حتى بلاصة pour le moment. ودركا راني كنت نقول ما نديرش salle de bain، mais je crois غادي نكمل salle de bain اليوم. هو ال rideau اللي شريته نتاع ال salle de bain، شوفوا فيه هكا واحد les points، mais الاخر حتى اللي شريته جديد، ما pas في شهر. هاد ال blanc شوفوا عاد جديد، mais غادي نغسله وندسه. ولا درت هذا ولصقته الفوق. درك نوريكم ال thème تاع ال salle de bain. اي هاد الكلاجات هادو غادي نشري لهم واحد الغلاف spécial هكا جاي transparent يلصق فيهم بال noir. حاشاكم الارض غادي ندير ليها هذا وغادي نحكها بالمصلحة. جبت مصلحة قلعت ليها العود نتاعها، هذا حكيته هنايا وحكيته هنايا، وراح نحك الارض دركا، نحكها بجافيل وفيها جافيل ومش نجففها، راح نسيقها كل بلاد. Voilà parce que هذا carrelage انا نحكها مليح مليح. حكيت الارض شوفوا كي راح تشعل تشعل تشعل. حكيت هنا الحيطان كلهم، ستفت les produits وقصت la moitié، وهنا خويت كلش. Alors دركا نبدا نديكوري في بزاف parce que ما كاين اللي دخلوا جداد يبغوا يسقسوني على نتاع صوالح ال salle de bain. صوالح ال salle de bain كلشي شريتهم من بابو. Alors هادو شريتهم هكا، mais هادو par contre زاج، هادو جايين زاج، mais انايا bon زاج parce que انا بزاف نطيح، انا من الناس اللي نطيح بزاف صوالح نتاع lavabo. Voilà دايرين كيما هكا وزاج. Bon نوريكم كي يجو، mais voilà يجو كيما هكا، mais زاج زاج، mais انا je crois يطيحوا لي، mais c'est pas grave، تفائل خير. اخيرا نكمل ال salle de bain. هذا هو الديكور تاع ال salle de bain، راني طافية الضوء. Alors نوريكم كيما هكا، شوفوا كيفاش جا روعه. خطوكم مني انا parce que راني من الصباح راني في ال ménage. هذا هو ال premier تاع 1er janvier واش درت فيه، شوفوا جاو روعه. Alors هذا هو ال rideau. دوك نشعل لكم الضوء ونوريكم غير المنظر بال voilà serviettes شريت ال noir وال blanc، tapis كيما هكا. Voilà هذه هي البوجي اللي شريتها من Primark من اكسيون. شوفوا كي جات شابه. حاشاكم هنايا الطواليت حتى هي فيها كلشي بال noir. درت هذيك البوجي تاع سبا دير le parfum. Voilà انا غادي نشعل لكم الضوء. شو المنظر كيفاش داير، جاي روعه. Voilà وفي الضوء ها هي النتيجة. Alors هادو بالزاج كيما هكا، هادي normalement تحط فيها صابونه، mais انا ما عندي ما ندير بالصابونه، ندير فيها الشمع. هنا هذا راني عمرته باش صبروا واحد الدقيقة. قلعت باب ال salle de bain، روينه راحت الكوزينة. شوفوا شو انا حالتي كراعه. المهم هادي قلت لكم جايين كيما هكا، هادو بالزاج. Voilà درت هذاك الشمع كيما هكا. هاد ال meuble وريتكم كي داير. واش راه مورايا؟ ما راه مورايا شي شمعة ولا نتحرقي، انا ما نبغي الشمع بصح. نخاف نمشي نطيح عليا شي حاجه، ننسى شي شمعه. Alors وهنايا هنا قلت لكم درت هذا تشري وحده، ودرت معاه هاد الشمعة الكبيره. Par contre البنات، on sait jamais تبغوا تشرو شي حاجة من بابو، هادو راهم روعه، هادو يشدوا لكم سنين سنين. انا عندي هادوك ال roses اللي عندي، راكم شفتوهم عندي في الفيديوهات السابقه، راه عندي في 4 سنين، mais juste كي يكونوا جداد، حاشاكم، شوفوا راه جديد mais بدا يطلق واحد الشعر، غسله جوج ومن بعد يمشي parce que غلاط. ماشي كيما هذاك ال bleu les moins chers شريتهم ب 10 اورو ولا ب 6 اورو، هادو شوية غاليين mais روعه. Alors هذا ثاني قلت لكم هذيك اللي شريتها من اكسيون، oui من اكسيون. Alors درتها petite serviette ici هنا noire، راها طيح، hop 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 hop. وهادي هنا درتها كيما هكا noire، ودرت وحده blanche تما propre، parce que دايما شحال مرة كنجي من الخدمة نبغي ندخل ندوش وننسى السربيته ونمشي نجيبها. Alors ال rideau داير كيما هكا، جاي واحد style، فيه واحد style original، جاي واحد style زعما كيفاش نقول لكم traditionnel ولا مانيش عارفه، bon جاني هكا. Alors هنا واش ستفت؟ درت هادي، شريت هادي تاني، هادي انايا شريتها parce que تلصق كيما هكا. كاين الناس اللي ما يبغوهمش، انا ما نبغيهمش، mais انا عندي هذا جاي يزلق ب gel douche ولا نقدر نتزلق نطيح على راسي ثاني. Alors هنايا واش درت في هذا ال coin؟ خويت كاع les produits. كيما قلت لكم انا راني كنت نبدل les gammes، هادو راهم عاد جداد. شامبوان هذا Gliss نغسل به ال noir. درت هاد ال panier كيما هكا، جات روعه traditionnelle، شريتها حتى هي من Primark. درت فيها هاد ال petites bouteilles هكا جايين pour le moment كيما هكا، جايين يعطوا واحد ال côté. ان شاء الله كي نبغي ندير لكم حمام traditionnel بالحنه وهذاك، نحط الصوالح هنا ونوريكم زعما كيفاش يجي، زعما نوريكم واش تستعملوا للحمام. Alors هادو اللي شريتهم من زوقت بهم هنايا، ماشي زوقت، جبتهم هنا في ال salle de bain، شريتهم من Nocibé. هذا gel douche نتاع ال corps، وهذا كيما وريتها لكم هذه واحد البوجي نتاع massage، mais حطيتها هنايا parce que قدامي، انا نبغي الحوايج قدامي. Voilà، هادو قلت لكم هاد la gamme راه عاد فيها بها بالماسك نتاعها، و la gamme d'Essence هذيك راه عاد عندي، وني دايرة la moitié نتاع les shampoings راهم في الخزنه. Alors كيما قلت لكم درك راني نغسل بالشامبوان بال Kérastase، هذا نغسل به. هذا هو شريته عاود جديد Caudalie باش نغسل وجهي، je crois هضرت لكم عليه، هضرت عليه avant في les vidéos. Alors هذا علامة دا crème douche تاني، انا pour la peau باش تغازي توا، فهمتوا، باش ما يقعدش مليحة هذه تاع pour rasoir، gel douche. Alors هذا الصابون البلدي بالنيله روعه، حتى هذا ثاني ندير لكم عليه فيديو، روعه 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 روعه. شباب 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 زوين. Mais واش هي salle de bain خصها زعما كي ديري هادشي ومن بعد خاصك تحكيه. Bon انني حكيت salle de bain كله. هذه كانت هنايا هاد الصابونه، انا ما نتحقهاش. Alors الفوق حطيت les masques و les gommages، voilà، وهذا هي النتيجة النهائيه. هنايا voilà قلت لكم هنايا واش درت. واش كنت باغا نقول لكم على حاجه، نسقسيكم، قلت لكم تاع Kérastase هذا هو ثاني نديره. هنا les produits اللي نبوكلي بهم شعري، les produits هذا جديد ثاني. Bon كلشي راه هنايا. هذا ثاني تاع les boucles، هادو كاع حطيتهم هنايا. Les déodorants، علاه نكره انا نقول لكم البنات، ما نكره نستف les produits هكا، parce que هادوك اللي يكونوا تاليين عمري ما نزيد ندبر عليهم، ça y est. هادشي درته غير عشوائي pour le moment، هاد الحوايج انا غير عشوائي، ومن بعد نشري من Action les paniers كبار جايين شوية عاليين باش نجمع فيهم ثاني الحوايج. هاد البلاصة خليتها كيما هكا، هادو الزيوت يجوا مع بعضهم هنايا. Voilà، normalement c'est bon. Voilà، normalement هذا هو الشكل النهائي نتاع ال salle de bain. قالت لي وحده صوالح salle de، البنات صوالح salle de bain شريتهم من كنت نرحل وما درتهمش parce que عجزت عييت، mais دركا قلت c'est bon. Alors هذا ما كان، ان شاء الله يعجبكم، ونقول لكم تهلاو في رواحكم. درنا ال salle de bain، درنا la cuisine، درنا la chambre، الصالون درنا غير modifié parce que ما غاديش نشري حتى حاجة pour le moment. شوفوا شوفوا كي نكون نقي دركا هاد الشيء، تلقوا كاع الا كان شي بورصة باغا نقيسها ولا شي حاجة نعمرها في جيوبي، شكون اللي دير كيفي؟ والمساسيك اللي طايحين في الارض نعمرهم في جيوبي. Bon ان شاء الله يكون عجبكم ال salle de bain. وانا هاد الصوالح franchement البنات يريحوا لي نفسيتي. انا كما تكونش الدار فيها هاد الحوايج كيما هكا، غير ال petite touche كيما هكا، والله نصيحة من عندي، يبدلوا لك يريحوا لك نفسيتك وتبدلي. مانيش عارفه انا غير هاد الشويشيات هادو. Oui، وهادو ثاني خويتهم هنايا، هادي خويتهم. صبروا نخرج ونهضر، غميت. هذا البنات، هاد ال meuble، je crois لا قلتها لكم ولا لا، normalement يلصق في الحيط. شوفوا l'espace اللي عندي. الدار تبارك الله زينه، mais هاد الدار خاصك زعما تكوني عندك دراهمها وتموديفيها انت كيما بغيتي، c'est pas تموديفيها، زعما تمبليها كيما بغيتي sur mesure، يكون عندك واحد اللي يعرف يدير القعاد، يعرف يدير، عنده الخاطر وعنده، parce que باش نقعد انا كل مرة نخلص في الناس ما بقات لي حتى حاجه. Bon، هذا كان شوفوا l'espace. هذا كان، bon، كان عرفوا يلصقوا لي، كان لقيت شي حد يلصقه لي، يجي طالع شوية ويلصق، يجي روعه. Normalement انا شفته لاصق. Voilà، هذا ما كان. تهلاو في رواحكم وان شاء الله المرة الجايه. في انا كملت، غسلت هذا ال blanc، شفتوه اللي شريته، قلت لكم من بابو. جاي هكا مصوف، داير هكا وتدخل فيه ال couette. جاي مش بيض، جاي بيض وجاي بيج ويميل الابيض. المهم اللي سقسيتو لي باش نغسله بهذا ال produit هذا spécial الحوايج البيضين. نديره هذا، mais quand même ندير معاه واحد دوزات صغيرة نتاع اريال نغسل بها. Alors انا راني من الصباح باديه، راني كملت دركا، راه الليل، راه 9 تاع الليل، راني من قهوتي نتاع الصباح احسن دركا. تخيلوا، parce que انا كي نبدا ال ménage ضربه واحده، مادام سخونة نكمل كلش. نقيت بزاف الركاني. بالنسبة للكوزينه، بزاف اللي سقسيتوني حورية على زعما كي نكون طيب ال gazinière. البنات، ال gazinière راه عندي قديم، الكوزينة انا نشوف راه عاد داخله في بعضها، parce que الكوزينة انا هذه مش كيما هذيك ديك اللي كنت فيها قبل. هذه ما لقيت فيها حتى meuble، ما كان حتى meuble، تصفر تما. لا، هذا كنت بغا نرميه، عاود حطيت فيه الصوالح. الكوزينة parce que هي اللي فيها دراهم كبار، c'est un petit peu cher، c'est pour ça مازال ما نديرها. باش نقول لكم على الروينه راكم تشوفوها هنايا، parce que هذا ما نتحقاش من بعد ان شاء الله كي ندير la cuisine équipée. Voilà، درت ماشينه واحدة اخرى، ستفت الحوايج اللي من هي لما يديك الشواكل وداك الاخر. درت ماشينه غير تاع السرابيت، ودرك نشرب كاس قهوة ونروح نغسل ونمشي نرقد، parce que franchement عييت. هذا هو ال 1er janvier كيفات عندي. يلا تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.